اليوم الدرس أيها الأصدقاء هو عمود له فلترة تصفية. عندما نطلب أن يأخذ نسخة من نتائج التصفية فيذهب ويعمل لها ورقة عمل جديدة. الآن نحن في الورقة رقم 1 وسوف نلاحظ في هذا الزر تم صناعة ورقة رقم 10 بما استنتج من عملية الفلتر. إذا افترضنا أنه لم تتم الفلترة وتم تنفيذ البرمجة يعطي جميع الأسماء. أما الورقة 1 نلاحظ نحن الآن سوف نقف على ورقة 1. أما الورقة 1 إذا لم يكن لها خاصية الفلترة فإنها لا تنفذ. يعرض لنا رسالة أنه لا يوجد فلترة في الورقة رقم 1. لنلاحظ البرمجة الموجودة: متغير أول للمجال، متغير ثاني لاسم الورقة، وتقول إذا اسم الورقة شيت 1 لم يكن فيها فلتر أي تصفية، إذا كانت فولس فإذا يجب أن تعرض هذه الرسالة أي أنه لا يوجد داتا للفلتر وتنتهي البرمجة. أما إذا تجاوزنا هذه الأسطر مباشرة نقول للمتغير أن الورقة الأولى الذي تم عملية الذي لها خاصية الفلترة مجال العمود هذا متغير أول أخذ المجال تم حفظه. أما المتغير الثاني يقول إضافة ورقة جديدة، وهنا يتم الطلب أن المجال ينسخ إلى الورقة الجديدة وخاصة إلى الخلية A1. هذه الأسطر البرمجية التي تطلب ورقة جديدة وهنا يتم النسخ إلى A1. أما هذا السطر يقوم بعملية تحديد للمجال الموجود في الشيت 1. إذا كانت مفلترة يأخذ البيانات المفلترة، إذا لم تكن مفلترة يأخذ كل البيانات الموجودة في الشيت 1. درس جدا مفيد ومهم خاصة الاستفادة من عملية الفلترة ونقل الناتج إلى ورقة أخرى. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله.